عرفتي تمقدميت دابا باش ولات بالفحشاء والمنكر. حنا خطاؤون، ولكن ملي تنوصلوا لواحد الطقوس وواحد الحال ورثناه وتورثناه وخديناه من الناس الكبار وتعاهدنا معاهم على لا اله الا محمد رسول الله، راه ما نقدروش نغدروا هذاك العهد. انا على ذكر هذه المقدمة جبتها، راه نهار تعاهدت معايا مسكينه قسما بالله، قالت لي شوف ولدي هذه بركة سلمتها لك، الا مقسم لك ربي تعيش بها راه غادي تعيش، ولا ما قسمش لك ربي ما غاديش تعيش بها، ولا بغاوك الملوك وبغاوك عوانات الغيب راهم غادي يعاونوك. قلت لها انا بالاحترام وبالخوف، وهي تتعاهد معايا وتطبع عليا وانا خايف. ما قالت لي يا حمو، ما قالت لي يا ميرا، ما قالت لي يا عيشه، ما قالت لي يا ميمون، ما جبدت هادشي كامل. تعاهدنا فوق الطبق فيه السكر وفيه الحنة وفيه الحليب وفيه التمر وفيه الورد وفيه الريحان وفيه الجنوي باش نبقى نذبح، وفيه زيف وطايه وفيه تسبيح وقران. صليت وتعاهدنا على القران. قالت لي لا غدرتيني وغدرتي حالي وغدرتي هاد الحال اللي سلمت ليك راك تغدر. قالت لي شوف سير في حالاتك، لا تبقاش تسول فيا كاع. انت عقبت، قدمت راسي على راسي وقدمت حالي على حالي، ولكن انا كنلوم راسي لان شحال هذا ما سولتش فيها، وكنوعد راسي عن قريب نمشي عندها. انا ما بقاش عندي معها تواصل، ولكن انا دارها كنعرفها، غادي نمشي غنعرفها في اكادير وغادي نشوفها من هذا الفيديو. على العهد قالت لي عاهدني ونعاهدك، سير الله يعاونك، كل ما قسم لك الله من هذه البركة ديال رجال الله، لكن عاهدني انك ما عمرك تذبح بلا اسم الله. قلت لها كنعاهدك. قالت لي كتعاهدني باش ما توسخش هذا الحال. قلت لها كنعاهدك، وهذاك العهد باقي كنخاف منه لدابا، ولو انني قدمت راسي على راسي والسيدة ما بقاش عندي معاها واحد التواصل، النوامر ما بقاوش عندنا عند بعضياتنا، ولكن بقيت داير بداك العهد، نخلي الحال نقي تنمشي نقي ولا تيعفو الله. باش تعرفوا ان تمقدميت دابا باش ولات تمقدميت، عرفتي تمقدميت دابا باش ولات بالفحشاء والمنكر، ولا مع كل احترام تمقدميت دابا ولات ماشي الكل، ما تنهضرش على الكل، انا باقي الناس دابا انا كنقولها وكنعاودها، انا مقدم ديال رجال الله درك، وكنشوف مقدمين اخرين كنحترمهم، ماشي كلشي، كنحترم الناس اللي ربانيين. واخا شوف اجي عندي وقف حدايا بواحد الصفة ربانية، بواحد الاحترام، نعرف كتحترم رجال الله والزاويه والجواد، غادي نسلم ليك ولو تكوني كديري شي.